إخواني سكان الدول العربية، بهاي الفترة عم نمرق بوضع كثير صعب وأصعب من الحروبات والنزاعات، ظاهرة الكورونا، ولازم نشتغل مع بعض، نتوحد، نشتغل إيد بإيد عشان نمنع هاي الظاهرة. للعالم العربي، بهاي الفترة مرض الكورونا هو أهم رسالة، إنه نعرف إنه صحتنا هي أهم إشي وهي الإشي الأولوي بحياتنا. عشان هيك خلينا نعيش بسلام بفرح وبدون نزاعات. حبوا بعضكم، ورسالتنا الإسرائيلية هي السلام. إخواني وأخواتي بجميع أنحاء الدول العربية، إحنا بنمر في ظروف كثير صعبة بسبب وباء الكورونا. بتمنى من الجميع بالالتزام بالإرشادات والتعليمات لحتى للوقاية ونحافظ على صحتنا. زي ما بيقول المثل، درهم وقاية خير من قنطار علاج. بتمنى السلام والصحة للجميع. أخياي وأخيتي بمدنات عرب، התפרצות נגיף הקורונה גרמה לנו להגיע לתובנות רבות וביניהם להעריך את החיים שלנו כמובן מאליו. שמרו על עצמכם. בשם עם ישראל, מאחל לכם רק בשורות טובות ובריאות שלמה. אחינו במדינות ערב, גם אנחנו בישראל וגם אתם עוברים בימים אלו אתגר לא פשוט. אני מקווה שבקרוב מאוד כולנו נוכל להתגבר ביחד על וירוס הקורונה. אני מתפללת עליכם, אני שולחת לכם חיבוק ענק מכל הלב, שתהיו בריאים ואינשאללה נעבור את זה ביחד. كورونا هو وباء اللي حل علينا جميعا. كل شعوب العالم اليوم عم بتضرر من الكورونا. بحب بهاي الفرصه اطمن على اهلنا في العالم العربي، وبحب اقول لهم انه احنا الاخر متضررين مثل ما انتم متضررين، وانا بتمنى انه تحافظوا حالكم، تحافظوا صحتكم. وعن جد الكورونا اجى واثبت لنا جميعا انه احنا متساويين، انه هذا المرض بفرقش بين مسلم، بين مسيحي، بين يهودي، بين عربي. إشي على جميع، وإن شاء الله في الأسابيع القريبة بيكون حل للكورونا وبيكون إشي من ورانا، وإن شاء الله سلام بعم في كل أنحاء العالم.